شفت كتير، اكلت كتير. طيب يفكر مثلي. اختي صارت تفهم. وامي كمان خبيرة. اطيب جبنة طبعا هي La Vache qui rit. صرنا كلنا بنفضلها. جبنة البقرة الضاحكة. ها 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 ها. دايما هي مفضلة La Vache qui rit. المفضلة لمذاقها الفريد.